نحمده ونستعينه ونستغفره. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. الشيخ فايز عبد الله السويد رحمه الله، نسأل من الله تعالى أن يدخله برحمته في الجنة، ونحن نسأل الله أن يغفره كي هذه الشيخ جعل لنا مكانا، وبفضل هذه الشيخ قد جعل لنا مكانا للصلاة والعبادات فيه. هذه المسجد كان كثير جميل جدا، وخاصة في هذه الأماكن كان جامع مسجد في هذه الأماكن. لأجل هذا البيوت مع هذه المسجد كان كثير جدا، ويأتي الرجال بالصلوات في مكان في أي وقت للصلاة. لأجل هذا قد جعلنا فيه القاعات، ويأتي الطلاب أيضا بعد صلاة الظهر إلى صلاة العصر، وهنا الطلاب هم يبيتون أيضا في هذه المسجد. وهنا مدرسة صغيرة لأجل فضلكم وبفضل الله تعالى. يأتي الطلاب بعد العصر إلى هذه المسجد 140، والطلاب الذين يبيتون في هذه المسجد في مسجد فايز عبد الله السويد رحمه الله 40 طلاب هم يبيتون في هذه المسجد. فأولا نشكركم، ثم نتمنى منكم قد بقي قليلا من المكان، ونشكركم أيضا، ونتمنى منكم أيضا أن يجعل أنتم هذه المكان لنا كي نجعل هذه الأماكن للطلاب كثيرا.